فدرت للراجل قلت له ما عندوش الكسكاس اللي نطيبوا فيه الكسكسي. عمل لي هكا نقص صوتك. كان انا وياه وزوز كليونات اخرين، هما بعاد شويه، فباش يسمعوا كان احرف صغيره. ما فماش principe في الشارع، ما فماش تمعشيق في الكوانات، ما فماش مترو، ما فماش train، فما كان بس سريع ويجي كل شيء اللي سريع. هما راهم مسمينهم بس سريع. عندنا كلمات اكلات تونسية ما نجموش نقولوها هنا على خاطر عندهم هي. قريب باش نعمل بلاكه في وجهي هوني ونقول راني تونسية وراهو الكلمات هذو معنا عادي. عسلامة Tunisians everywhere، أنا أسماء أحمد ومقيمة بالأردن. بالمكتوب عرست بأردني. أنا fashion designer و freelance photographer. ما عنديش برشا، عندي توا 4 شهور، مازلت جديدة. ما كانتش عندي فكرة كبيرة عليها، كنت بسمع إنها بلاد المشامة، بلاد محافظة على دينها وإنها غالية عادي. فكرت إنه كيما أي بلاد كيما تونس، أما كي جيت لقيتها إنها غالية برشا. بالنسبة إنهم محافظين على دينهم، احنا عنا حاجات استانسنا بيهم ونراوهم، حاجات استانسنا نشوفوهم ونسمعوا بيهم عادي. هنية لا، ما فماش principe في الشارع، ما فماش تمعشيق في الكوانات. باش توا الجماعة اللي باش يسمعوا الكلام هذا مش أنا، راهو مانيش أنا، راني نحكي على حاجة شفتها في البلاد، يردونيش توا مسكرة ومانيش open، نحكي على البلاد اللي أنا فيها. بالنسبة لل transport public ما فماش، مش مترو، ما فماش train، فما كان بس سريع ويجي كل شيء إلا سريع. هما راهم مسمينهم بس سريع. علاش باش يجي كل شيء إلا سريع؟ على خاطر عندهم embouteillage الأغلب الطرقات. اللغة التونسية هوني صعيب انك تحكي بالتونسي على خاطر عندنا كلام بالفرنسي، ساعات نزلوا في الكلام، عندنا كلمات اكلات تونسية ما نجموش نقولوها هنا على خاطر عندهم عيب. فبالمناسبة هذه صارت لي طرفة داخلة البوتيك باش نشري الكسكاس نتاع الكسكسي اللي هو المقفول، فما عباد ما عادش يقولوا كسكاس ولا يقولوا مقفول. دخلت باش نشريهم، فدرت للراجل قلت له ما عندوش الكسكاس اللي نطيبوا فيه الكسكسي. عمل لي هكا نقص صوتك. فأنا تلفت للكاسة خاطر كان أنا وياه وزوز كليونات أخرين، تلفت للكاسة نلقى زوز رجال اللي باش يخلصوا شادين الضحكة نتاعهم، فأنا وجهي حمار، هما بعاد شوية فباش يسمعوا كان أحرف صغيرة. فأي صعيب إنك تقول كلام هكا عندهم. قريب باش نعمل بلاكة في وجهي هوني ونقول راني تونسية وراهو الكلمات هذو معنا عادي. خمم فيها خاطر تعب الحكاية. البتراء واحدة من العجائب السبعة، ما تلقاها كان هنا. المنسف، البنة نتاع المنسف تلقاها في الديار. يلزم واحد يعزمكم هنا ومرحبا بكم كي تجيو بحذايا هون للأردن، نعزمكم ونوكلكم المنسف. ب les restos ما همش بنين، أما المنسف هون غير عادي. أنا الإحساس هذا يعني جاني من قبل، حسيته كي سافرت، عرفت قيمة بلادي، كيما زاد عرفت إنه فما بلدان متطورة أكثر من تونس وأحسن من تونس. أما هذا ما يخليكش إنك تنكر في أصل تونس. هي صدر لحمي، هي أمي، هي أخواتي، هي عائلتي، هي أصحابي، هي ذكريات اللي عشتها من أنا صغيرة اللي كبرت، باللي تاخو جنسية العالم اللي كلهم يتمناو ياخذوها، راك تقعد غريب. فدور دور دور وكي تتيح بيك الدنيا ما تلقى كان تونس. لازم تفتخر بهويتك وما تنكرش اللي عشتو غادي، حتى ولو في خرابها نحبوها. ما نعرفش يعني فما واحد ينكر في أصله، ممكن اللي تغرهم برا ممكن، أما أنا نفتخر إني أنا تونسية. فوليت نقعد en groupe فيها عباد يعني أردنيين ولا مش أردنيين يسألوني يعني أنت من وين، أنت منين؟ فأنا أقول لهم أنا تونسية. يقولوا تونس يعني حاجة باهية. تطيب أمي، فباللي طيب تونسي تقعد ديما ماكلة أمي هي بنينة، كي نمرض نلقاها هي اللي تهزني، فأكثر حاجة نفتقدها هي ماما أكيد، بعد عائلتي باش ما يتغشوش، أما الأم لا، الأم ما يعوضهاش حد. إنه حنان وإنه إحنا نعاونوا بعضنا باللي نقصد شوية، خاطر فما عباد ولاو يستغلوا الحاجة هذه، نقعدوا احنا حنان على بعضنا ونعاونوا اللي يطلبوا. أنا ديما نقول للعباد اللي تعرفني ولا ما تعرفنيش، سافر راهو سفر أحلى حاجة في الدنيا، والله أحلى حاجة في الدنيا. مش لازم يكون عندك برشا فلوس باش تسافر، راهو تنجم تسافر montant صغير كي تعرف كيفاش تتصرف. السفر يبدل من مخك، يبدل لك نفسيتك، ترتاح كيما نقولوا. شفت كيما تعمل formatage لل PC كيف السفر يعمل هكاك. فلا سافروا راهو حاجة مزيانة، حاجة حلوة باللي نحكي ما نجمش نوصفها. باش ما نكذبوش على بعضنا في المدى القريب، لا علاش؟ على خاطر الواحد كي يخرج راهو يحاول يحسن من وضعيته، يحسن من روحه، يحاول كي يرجع تونس يرجع مليان في فكرة، مليان بفلوسه، يعني من نواحي الكل مش كان فلوس. في المدى البعيد اي يعني تونس راهي فيها كل شيء، طقسها مزيان، ناسها محلاهم، علاش لا؟ يعني الحاجة الوحيدة، هو فما برشا حاجات محلاهم هنا، أما الحاجة الوحيدة واللي مهمة المعاملات الإدارية. ما فماش أرجع غدوة، ما فماش راهو réseau طايح فما نظام، فما des applications طورت برسمي، طورت يعني ما كانتش هكا راهو الاردن. اما انا قعدت bouche bée من اول شهر، يعني كي جيت باش نلقى الاوراق وكل شيء مش normal، ولا مش normal يعني ان شاء الله تونس تولي كيما هكا ولا حتى احسن شوية. تونس كلها بحرنا، مناظر طبيعية، الصحراء بتاعنا، عنا برشا حاجات محلاهم في بلادنا. les vues يعني حتى كي تبدا متقلق وتحب تمشي تعمل قهوة تلقى هكا قهوة على البحر، هوني ما فماش، عندهم البحر الميت لازم تمشي معرفش 4 5 سوايع 6 سوايع باش توصل له، غادي في ربع ساعة نص ساعة تمشي المرسى lac. عنا حاجات قراب لنا محلاهم، فقدتهم أنا هنايا. آخر كلمة نجم نقولها هي ميرسي لأيمن على l'opportunité اللي عطاها لي. الفكرة متاعك ياسر محلاها انك تشوف تونس في العالم الكل، محلانا، ان شاء الله نكونوا مخيرين.